السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم مشترياتي من لوازم الحلوى. كما راكم تشوفوا مشتريات بسيطة، لكن الأثمان راهي غالية بزاف والله المستعان. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم واش نقدروا نشرو ب100,000 لوازم حلوى، واش نقدروا يعني نديروا بها ب100,000 اللي هي 1000 دينار. نوريكم كل شيء مع الأسعار، يعني واش شريت كامل مع سعر كل يعني المواد، كل حاجة يعني بسعرها. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ندير لكم جولة في المحل كما راكم تشوفوا هنايا. ديتكم جولة لمحل كما راكم تشوفوا هنا. الكاوكاو راه 52,000 بالقشور، راه 52,000. بالنسبة للكاوكاو بدون قشور يعني الثمن تاعو راح يكون اكيد اغلى منه، راه 57,000، لكن الحبة تاعو يعني الله يبارك كبيرة. كذلك راح نوري لكم بالنسبة للعسل وما شابه ذلك، يعني راه متوفر كلش، لكن الاثمان يعني راهي غالية والله المستعان. كذلك شوكولا، انا تعجبني شوكولا التاج لانه عندها لمعان، بعد ما يعني كنا نستعملو دادا ومازالها دادا يعني نستعملوها 22,000. وهنا بعض المشتريات كما راكم تشوفوا، انا هذو اللي قدرت عليهم. شريت 2 مونه ب 7000 للوحدة، يعني طاحوا لي 14,000، يعني 2 مونه ب 14,000. شريت ايضا كيلو سكر او ما يعادل 700 غرام سكر ناعم اللي هو كيس ب 11,000 كما راكم تشوفوا. يعني هنا حاولت اني ما اروحش للاشياء الغالية بزاف، يعني استعمل شريت فقط الاشياء اللي تكون ارخص ثمنا. شريت 4 حبات بيض، شريت ايضا 5000 نشاء، يعني نقدروا يعني نستخدموها للصابلي ولا اي حلوة نحبوا نديروها. هنا شريت حوالي 12,500 كاوكاو، يعني حوالي نص رطل. كذلك شريت la vanille وشريت الكاكاو، شريتهم يعني بالميزان كما راكم تشوفوا، لانه الفانيلا نفضلها تاع الميزان، عندها ريحه تكون قوية وتجي مليحة. هادو هما مشترياتي اللي كنت شريتهم ب60,000. هادو كل هادو المواد طاحوا لي ب60,000، يعني البيض 8,000، الشوكولا 14,000، 5,000 تاع نشاء، 5,000 كاكاو، 5,000 فانيلا، وشي 12,500 تاع كاوكاو. كانت يعني مشتريات بسيطة، يعني نحاول فقط اني ندير الفال، يعني فال حلوة ان شاء الله للعيد. كانت هذه هي مشترياتي ب60,000. راح نوري لكم يعني باقي لوازم الحلوة اللي شريتهم من الطوابع، يعني شريت طوابع باش ندير يعني صابلي ان شاء الله. راح ان شاء الله نصور لكم الفيديو وينال اعجابكم باذن الله. كما راكم تشوفوا اذا هذه هي مشترياتي من لوازم الحلوى ب60,000. راح نوريكم الطوابع اللي شريتهم. شريت هذو هما الانواع اللي شريتهم كما راكم تشوفوا، يعني طوابع عجبوني قلت نتقاسمهم معكم. هذا شريته بحوالي 40 دينار، يعني 4000، 2 ب8000، يعني يتباعوا اثنان، يعني زوج ب8000. شريت واحد فقط كما راكم تشوفوا الشكل تاعو عجبني. كذلك شريت يعني شكل اخر راح نجربه ان شاء الله ونوريه لكم. شريت هذا الشكل ايضا عجبني، هذا نستعملو به يعني حلوة تاع الهلال بالشوكولا، هلالات بالشوكولا راح يخرجوا يعني ما شاء الله. وشريت عفوا طوابع الزليج اللي راهم دايرين حاله في المواقع، عجبوني قلت نجربهم ان شاء الله. شريت 4 ب20,000، يعني 4 يجوا في sachet ب20,000، يعني 4 في كيس ب20,000. وتقدروا يعني تشرو بالواحد، راه يدير normalement 7000 ولا 5000، كل واحد كيفاه راه يبيع. يعني الاشياء راهي طالعه وتزيد والله المستعان. اذا كانوا هذو هما مشترياتي ب1000 دينار. كنت شريت يعني من قبل الزبدة والخميره، كنت يعني حضرتهم من قبل. ان شاء الله الفيديو يعجبكم وتكون المشتريات عجبتكم. اذا هذه هي مشترياتي ب1000 دينار، ان شاء الله تعجبكم، او ما يعادل 100,000. ان شاء الله يعجبكم والفيديو يليق استحسانكم وتنشروه مع الناس اللي تحبوهم، واكيد ال partage وال partage ان شاء الله. نخليكم مع هادو الصور، نتمنى الفيديو يعجبكم. ما تنساوش تعليق شباب و like واشتراك، واكيد اكيد انتظروا الجديد من عندي دائما. اترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع الف سلامة للجميع.